مقالات من إنتاج راوي. كيف نوقف الشخير؟ ينظر إلى الشخير على أنه مشكلة عابرة مزعجة، ولكنها ليست دائماً غير ضارة. هو قد يكون دليلاً على مشاكل أعمق تتجاوز مجرد الإزعاج الصوتي. يحدث الشخير عندما يتسبب تدفق الهواء المضطرب في اهتزاز الأنسجة الرخوة في مجرى الهواء العلوي أثناء النوم، وقد يكون سببه أمراً بسيطاً مثل انسداد الأنف، وقد يكشف عن مشاكل صحية أكثر خطورة مثل انقطاع النفس الانسدادي النومي، وهي حالة يتوقف فيها التنفس ويبدأ مرات متعددة أثناء النوم. وترتبط هذه الحالة بزيادة خطر الإصابة بالسكتة الدماغية وأمراض القلب وضعف التفكير والإرهاق الذي يستمر طيلة اليوم، وفقاً لصحيفة الإندبندنت البريطانية. فلا يعيد علاج الشخير الهدوء فحسب، بل يحسن الصحة ويفتح فهم سبب الشخير واكتشاف مصدره الباب أمام حلول فعالة وغير جراحية. فما مصادر الشخير وكيف يمكن السيطرة عليها؟ الأنف. تبدأ المشكلة غالباً من الأنف، فعندما تحول الحساسية أو الزوائد اللحمية التنفس الأنفي، يتحول التنفس إلى الفم، مما يزيد اضطراب تدفق الهواء لأنه يتجاوز القرينات الأنفية، وهي عظام مغطاة بأنسجة رخوة تنظم تدفق الهواء عادة. ويمكن أن تساعد غسولات وبخاخات الأنف المالحة على إزالة مسببات الحساسية والمخاط، مما يعزز تدفق الهواء بسلاسة. كما أن الوسائل الميكانيكية مثل شرائط الأنف أو موسعات الأنف توسع فتحة الأنف، مما يشجع على التنفس عبر الأنف. حتى ممارسة التنفس الأنفي البسيطة خلال اليوم يمكن أن تساعد في تقليل الشخير. الفك. يمكن أن يؤدي انحناء الفك السفلي للخلف، سواء كان ذلك بسبب عوامل وراثية أو ربما إصابة، إلى سقوط اللسان للخلف أثناء النوم وانسداد مجرى الهواء. وإذا انفتح الفم أيضاً، فإنه يخل بالتوازن بين المساحة الموجودة في الفم والأنسجة الرخوة المحيطة به، مما يزيد من احتمالية الشخير. يعاكس النوم على أحد الجانبين سقوط اللسان الذي يحدث بفعل الجاذبية، وتعيد أجهزة تقديم الفك السفلي الفك إلى الأمام بشكل جيد، مما يوسع المساحة خلف اللسان ميكانيكياً، ما يسمى بالمجرى الهوائي الخلفي اللساني. اللسان. لا يكون اللسان ساكناً أثناء النوم، فعندما نغرق في نوم عميق تستريح العضلات التي تبقيه في مكانه. أما بالنسبة للأشخاص الذين يعانون من كبر حجم اللسان أو ضعف عضلاته أو ارتخاء رباطه، فقد يتراجع اللسان إلى الخلف ويسد جزءاً من مجرى الهواء، الأمر الذي يضيق مجرى الهواء، مما يسرع اندفاع الهواء ويزيد الاهتزازات التي تؤدي إلى الشخير. ويمكن للتمارين أن تحسن قوة اللسان والتحكم فيه، مما يقلل من هذا التأثير. ومن هذه التمارين دفع اللسان للأعلى، حيث يضغط اللسان على سقف الفم ويثبت لعدة ثوان قبل إرخائه. وتتضمن طريقة أخرى إخراج اللسان قدر الإمكان وتحريكه في اتجاهات مختلفة للأعلى وللأسفل ومن جانب إلى آخر لتعزيز مرونته وشدته. وتتضمن طريقة أخرى إخراج اللسان قدر الإمكان وتحريكه في اتجاهات مختلفة للأعلى وللأسفل ومن جانب إلى آخر لتعزيز مرونته وشدته. الحنك الرخو.
يقع الحنك الرخو خلف الفم مباشرة، وهو جزء مرن وعضلي يمتد من سقف الفم الصلب وينتهي باللهات، الجزء الصغير المتدلي الذي تراه غالباً في الرسوم المتحركة عندما تصرخ الشخصية. وتساعد هذه الأنسجة الرخوة على التحكم في تدفق الهواء ومنع الطعام أو السوائل من الصعود إلى الأنف عند البلع. ولكن أثناء النوم، وخاصة في نوم حركة العين السريعة، تستريح عضلات الحلق التي ترفعه عادة، ويتسبب هذا لدى بعض الأشخاص في رفرفة الحنك الرخوي أو تدليه في مجرى الهواء، مما يجعل التنفس مزعجاً وصعباً. ويمكن أن يؤدي طول الحنك الرخوي أو تضخم اللهات إلى تفاقم المشكلة. وقد تساعد ممارسة تمارين تقوية عضلات هذه المنطقة في منعها من الانغلاق أثناء النوم. ويعد الغناء، خاصة باستخدام أصوات مثل لا وكا، طريقة بسيطة وفعالة للقيام بذلك. وقد يكون نفخ البالونات تقنية مفيدة أخرى، حيث تقوي المقاومة اللازمة لنفخ البالون عضلات الحنك والحلق. وهناك طريقة أبسط تتمثل في محاكاة حركات المضغ مع الضغط باللسان على سقف الفم، مما ينشط ويقوي عضلات هذه المنطقة. البلعوم. يقع البلعوم في مكان أعمق، وهو قناة عضلية تربط تجاويف الأنف والفم بالحنجرة والمريء. وعلى عكس تجوف الأنف العظمي، فإن البلعوم أنبوب يمكن أن ينضغط، فجدرانه مبطنة بأنسجة رخوة مثل اللوزتين والزوائد الأنفية، والتي عند تضخمها تسبب اختناقات. وتساعد عضلات الحلق على إبقاء مجاري الهواء مفتوحة أثناء اليقظة، لكنها تستريح أثناء النوم. مع التقدم في السن، قد تضعف هذه العضلات وتتراكم الدهون الزائدة حول الرقبة، مما يسبب ضغطاً خارجياً على مجرى الهواء، خاصة عند الاستلقاء. ويمكن أن تساعد ممارسة تمارين تنفسية وصوتية محددة على تقوية هذه العضلات ومنع انسداد مجرى الهواء. استمعتم إلى مقالات من إنتاج راوي.